يا جذاب الكريم أنت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني يا أيها الذرية من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بأقيم الدين أي تعالى الكريم. صلي وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وسلم وتقبل مني وجهك الكريم القول دائما إليك في صبر دائمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائد ومن عيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائد ومن عيوب. سألتها بأخذ وجه الله مغفرة من جملة المناء جهد الأوان من جملة السماء مع الكبائر ومن دمائر. غافر الغرب لما تقدم وما تأخر وما بينهما فإني أكرم وزدني علما وعملا وأجرا وكرما. ربي أليك العلم نافعا وجه حياتي من زوال مانعا اكسد الأسرار والقوامدا يا خير من كتب سرا خامدا لما جن يا ما كفر خلدا عتيم يا خير وجب خلدا لقد أكرم بكر عاصم يا ربي بكل وكاسما خلدا يا أبي يا أكرم بالتلا خيرا كثيرا منك والألاوة. بارك لي اللهم في آياتي واجعل بهادي وتنى آياتي. أبي يكرمي مثل كل من يدعو ولي ترى إلى أبي معروف. أقول أن أكون في ذلك من الشر والمعاصي والآفات حتى أعمل كل من الدلالة وإلى المطلوبة برحمتك يا أرحم يا رحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله. مدعوك يا خير البرايا ملكي ثم صلاتي عليك ملكي. مدعوك يا خير البرايا ملكي ثم صلاتي عليك ملكي. نقاني الله به من شركي وبنقاء جهدي وتركي. يخرج لي جهد الفرى والفركي وغيب نفسي ما بنعركي. فارني الله به من شركي وولدي أين باب الفركي أين فرحا تدسوا بالإركي. لمن أتاك ما زال أخفي أغناني المغني عن شركي وكفاني العادي يركي. ليعيد من عيد بنكي لجاء ويلي ملكي ربي وجاري وخير نفسي مقلبي قادري نفسي على مولى دوام النفسي عليك يا من يسوق المسيح وجهك وجهي لرب المسيح بك وانا ما تكيد المسيح لو كتابي وما هو فسيح اني بي وجدني بفسيح وجعلني ما زال شكي يا غير من يدي وغير ذكي قلبي اعتاد انا تزكي وقيتني اوال يوم عدي دعا ميلادي لمن المسيح لك فنائي بك يا من يجي اليك في دارني قد تركي يا مجال تجير كل مكي هاتني حقيقتي المكي عليك تبكي موالي يا مكي اما سلامك جواب يبكي من لم يجيك يا رسول الابكي عليك بالال وغير البكي لراس كل قاتل بلكي اسال من تحت سماك سبكي إن سلامنا خريج بركي لك سلاحة في النبي الذكي مع سلام الغزال الذكي لو خلاف الغزال تبكي أني ولي فتى خير عنك أبي رسول الله يرجى الملك ما لي يجد باقيا بملكي وأما ما ينفع الناس فينفع في الأرض وجعت وجهي إلى المهم القاتل أي الذي لم يموت أمر على دخولي وسكوت ولا أزوج من بلاء عن كبوت من لك جنب من مقدم النقي كتاب يلذي به ويلقوت مصليا على النبي في سموت وعلي وسلمي تبكوت أذكر قاتل الجنان في بيوت يا سنين أدعو أسد بيوت مع سكوك وبلاء والأمين في البر والجرب في أي أمين أجعلني كما أن يعدى فوق بي كما بيأكل زحوق يذكر وأكل يا إنسان بالقنوت وبالقنوت والقنوت والقنوت نفع لداك المبارز القدوت أني هو وزرنا
Wajah
أعوذ بالله تعالى عبدا لنا ولي خير خير عبدا عبدا لي الخبير مالي عبدا أسيت للخبير جل عبدا مصليا على الذي قد أدى بلا قرد فتوى ونادى محمد صلى عليه جدا والآل وتبي ومن قد جدا الحمد لله الذي قد غدا سجر الذي أدى لي فقدا Bijai jauh berhati-hati, bijai jauh berhati-hati,
الحديثين لوا مدى بقبل من توترين عبد كمال يا بلا تبترين أكروا إخاجري المكرين مرقيا فجر لا تمكرين ربك على بابني وعلنين وعبد بالمتبع جعلنين ربك على بابني وعلنين وعبد بالمتبع جعلنين بالغري من يقول كن يكني وجاد وجيه للمعنى فكا عن يكب يوانا في ذكا أظهر وعذر نيذر شكا ولي على نكل ثنب الدكا مسديا على النبي الأسكا من أدك الأعداء عني حكا محمد والآلية لشركا وزيب المجر عادي الكا أزياب وما جرى من عكا اتوقع بعد العداء بركا وعلي وزبي وعيني وعبرتني جملة ما دفعتها
بين وما ولم تؤاخذني بالتي منا ليقبض كل وهو خير لها ليجعل ما بذلت خيرا بقيتني دنيا واخرى خيرا نهج قلبي ثابتا موحدا وموقنا بكل ذي تهدى لك لساني ذاكرا بقلبي وعينك جليل ذات الغرب لك جوائر يا ذا اعمالي دائما ما صلاح حالي واكثري من ذات كل المسلمين اشمتني من ذلك كل المجرمين اذا قد اتيت يوم الاربعاء الى نسارى من عيوبي النعام عبد ذنبي قبل توبتي اتيتني وجدتني بامتي بلقك من المكمل الولم يبتليني بما يسوء الالم ويبتدئ مدي بالكتاب وبالعديد مغلى الشباب وابتلي سنه وسعاده والعلم والادب والعباده وقيتني بالعدا والسخاوه والجهل والكسل والغباوه فدتني الى ذي الكتاب بالبدر والكمال والسلام بلا مذق ولا كابه بالله ورسوله وسحابا يا رب لا يلي اليك ابدا مع الكتاب وسبيل احمدا وتدي اقل سلاجل بسلام علي بالال وبيت بالكرام وجدني قادمة لبني حتى ازر انكم كذبي جواد كل خالصا موحدا وللعباد فقد وجوه مرشدا اغنيتني بك مع كتابي والمصطفى ان جبت الباب جعلت ذكري مفاجر وجهات في الاجر واليمن وفي كل الاسباب دممتني لمن يسلك دوما جمله ما شاء وانت الاكرم علمتني القبول والداء علمتني الاجنب والدفاع علمتني القبول والداء علمتني اجنب والدفاع كفيتني ما كنت منه ابدا جعلتني سواء نورا مودا فدفتني ثواب في كل نفس اشمتني من الكونين نجس ليجعل كل يوم سعيدا بالخير فقدتني الفوائد عجبتني بمر كل اولي ودنس بلا قلة ولدني وابتلي الى جنان ذكرى حتى التلاوة معا وذكرى أخذ ما شد أميدا معديا بما ليغتر جميدا راضيا أزمتني يا ربي من كل حرام وكل مكره وكل المرام كفيتني إبليسا والمكائدا ومسجدا كفيتني المفاسدا نجيت ريدا بما لديك يا من توسل الورى إليك وفي جميع عيني دواما بارك يا من قد أعيني يا ملكي رجل لي البر وأهلون كن كونت لي ما لسواي لم يكن وجبتني علم من تقدمه ومن تراه بكل أكرم جعلت لي قلب سعي وبدلا من الدمائر معا مع العلا تقود لي يا رب ما أبدأ يا من عدداني والأقدار في موتني وفي مكاني والجنان بلا حساب ليتبقى الزمان ويبتدي فيك وفي خير الورى وفي الكتاب والحديث المسرى يا ربنا صل على محمد وآله وسلمه ومسجده فما عزمتني به من ميني وكل فتنة وكل شيء يا من رأى تهديد الأخلاق أولا قلب الوفاء لها تقييد المسجد أنزيتني بالعيد كل ما حدا من كجر الدنيا ومن سوء الحدا أدخلتني ربي بلا إجلال فيما جاءت من الإجلال لك علي في سوء الورثة يا واسعا وسعتني بمرتبا يا الله يا حي الذي ليس يموت ما لي عن الثناء عليك من سكوت فكيف اكون عن الثناء عليك يا ذا العقل
الأرض والسماء عنك إبرك عن أردائي عنك وليك بلا أعدائي عنك إبرك عن جود وقد أنعمت بالخير الكثير يا عدو عنك إبرك عن الأكاري وقد عزمت به من أكاري يا ربنا بفضلك العظيم صل على نبيك الكريم وَالْحَمْدُ لِلَّهِ
بدرب كل طاعة وكلما أردت الأولى أريد أو كلما أردت الأولياء أريد وليت بالبر يا خير أريد يا من لا سماء والأرض وما بينهما بلا شريك للمسلمين جملة أمري رب خير عملي يا ربنا صل على محمد
يكن في ملك الأب والأبيس ذات بجهد في كل خبيس وسأل مجلبك أعوذ يا عبيس من كل آتج وفي قلب الحديث ومن جميع ما يضر وكفري ومن جميع ما يضر وكفري بكونك العبيد كل في دليل أبدي منك اليوم الجنان فرضي معصوما من الشيطان فعرفت رب الله ورب الدين أعبد وأخدم خير الدين عبدا الله جل بما يداوي بخدمة المال الذي اصطفاه مفيدتي وجنتي وجنتي فريدتي نافذتي وسنتي سيدنا جميعنا محمد صلى عليه بسلام ثمني بآلي وسلمي من دمني به لم نكرمني بمنني يا ربنا صل على محمد وآلي وسلمي واجبي آمين يا رب العالمين اللهم إنك تعلم سري وعلى نيتي قبل مصيرتي وتعلم مهاجري وعابري اسمي وتعلم ما في نفسي قبل اسمي اللهم إني أسألك إيماني وأكثر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أن أعيني سبلي إلى ما بلغت علي وإلى أن بما قدمته لي يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعيني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعزنا أحببنا بحضور فيها وأجرنا من قد الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم ادي وزني وبارك على سيدنا ومولانا محمد رسول الله سيد الدنيا والاخره وعلى اله وسلم وجب بحكمه قديمه في الحال وكل اهل وسلامه وما بعد ربنا الدنيا وفينا بها وامنا في الدوس والمسلم العادل يا رحمن الرحيم اللهم سد وزني وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى وسلم وبسيدنا احمد بن محمد ابن ابي بدر ايمان الرزي وعلى امه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبارك على سيدنا احمد بن محمد امين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ñu ngi sédd ci ñu ko ñu lool rek té ñu dem tuwa ñu ko yi ci ñu ko